صباحو للي عنده صباح، ومساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. ما تطلع بايدي، اطلع بالفخامه، اطلع بالزعامه. Green Lion شبيهه لل GT 3 Pro titanium. هيدي كمان تيتانيوم، بس بدل ال 290 45، 15 يوم standby، always in display، ضغط الدم، ضغط القلب، ضغط الشرايين، ضغط المخ، ضغط كل شيء اللي بيعمل لك ضغط ستار كول، يعني لضغط ستار كول كمان. هيدي الساعة AMOLED، بطاريتها 3 ايام talking time، call و call واتساب مع ال update، مشان في تليفونات ما بتعمل update. ما ضروري اشرح لك كتير، عم نحكي عن ساعة اسمها signature للرياضة، مشان ما ننتبه، music، كل شيء. اذا الطقس ما عارف شو هو، هي بتقلك شو الطقس. وهذا كله وين موجود؟ بستار كول. ويلا نروح.